الخير سناب شات. كيفكم، شو اخباركم؟ guys انا صار لي يومين ما عم شوف البقر برا. صح، شو صار بالبقر؟ خدعونا وجابوا البقر بس مشان نفوت، مشان نحب المكان. وقت ال check. صدقيني بعرف بعرف. هاي سرسورة موانا، اليوم ال look موانا. هاي سرسورة الثانية. صباح الخير. رايحين اليوم على جزيرة نوسا بيدا، بنيدا. نوسا بينيدا. نوسا بنيدا. واليوم رح يكون في فعاليات، يعني رايحين نستكشف الجزيرة. رح تاخذ تقريبا معنا ساعتين، صح؟ طريق. ساعة بالباص وساعة بالقارب. نص ساعة بالقارب وساعة بالباص. yeah okay، ساعة ونص، ما اختلفنا. لا، ساعتين. ساعة بالباص ونص ساعة بالقارب. هذا اللي قلته. لا، انت قلت نص ساعة هو بس بالقارب يعني ونص ساعة بس عرفتي بالباص. هيك هو انه لا، نحن شو حنطلع اول شيء؟ باص. خلص معناته ساعة مرتك باص. هيك قالت، يعني هيك. لا، انت قلت نص ساعة مرتك اللي قارب. قالت أنت ساعة قلت وساعة أنت بالباص. قلت نص ساعة. خلاص، انت مرتك بدك اياها هون. بدك اياهم، بدك اياهم. حبوا بعض شباب. انت بتخانقيني الي بدل ما تخانقي؟ حبوا ما انا بعض. حكيت مثلك. باقي 2 صح. مليون. اعطيني. okay، outfit اليوم بما انه رح يكون في كثير مشي، فلبست set pants بنطلون، بس يعني اهم شيء عليه ورود مشان ي match ال island vibes، وكمان حلقات. ولا تنسوا تسلموا على القرصة هالمرة، مو حبة، انقرصت من وشي. وكمان stand غريب، stand عم بيرج شوي. ليه هيك؟ Good morning baby. هاي شغلتي stand انا. baby. ما عندها لزقة. stand، ايه ما عندي لزقة. You're my favorite stand. نحن مش متاخرين، حكي فاضي، يلا. نحن من الستين ومفروض نحرك 6، ف ما بعرف كيف زبطت، فإلنا 6 ونحرك 6. okay، so المفروض انه احنا وصلنا على مكان القارب اللي راح ياخذنا على الجزيرة. بفرجيكم وين نحن. شوفوا الجمال، وهون البحر. فمثل ما قلت لكم رايحين على نوسا وبصراحة الجو اليوم رائع. امبارح كان في شمس بس كان في غيم، هلا ما في ولا غيمة، بلا في وحدة هونيك بس ما علينا صغيرة، بس انه الشمس اليوم رائعة، وان شاء الله وقت نسبح ونعمل snorkeling ناخذ لون. هاي هي الخطة. هلا رايحين على القارب، اول شيء رح نعمله هو ال snorkeling، فيعني تعبنا على الشعرات على الفاضي. رح يروحوا. تعال. شو في؟ هذا برنامج awal، هذا برنامج جدول يعني. Ru Nusa Penida تمشي awal ru door kita Kelingking Beach, Angel Beach, Angel Billabong Broken مع gada. بعد هذا يرجع boat ودي ada manta snorkeling. ليش مو الحين؟ يعني عشان وقت زيادة شوية في بحر. انا بس ال snorkeling هذا سمك manta ray حب صباحي، هذا سمك. هاي انت يبغى صباح؟ ال manta سمك صباحي يا انت شو عرفت لا، لا. ال manta سمك صباحي؟ ديدي. ديدي ديدي، كيف حالك؟ الحمد لله، انت انت كيف كنت حالك؟ حارس البرازيل؟ لا، ما في معلومة. okay، تغيرت ال plan، صارت لصالح البنات، صح ولا لا؟ ال plan تغيرت لصالح البنات. نعم. رح نعمل ال snorkeling اخر شيء مشان يعني الشعرات وال look، ما في look يعني، مو حاطين make up يعني، بس انه شو صار؟ بس yeah هلا في شغله ثانيه، انه نحن بدنا نمشي بالمي. لازم نمشي بالمي؟ صحيح. فغيث حتحملني؟ يلا done امورنا. الله yay، نحن في الأمواج. بعد رحلة 45 minutes تقريبا وصلنا على الجزيرة. okay، رح صور لكم، حصور لكم، رح نزل لكم المناظر اللي شفناها على الطريق، لانه سبحان الخالق شيء ما بينوصف ما شاء الله. رح انزل لكم كل شيء، وبصراحة كانت رحلة كثير حلوة، بس بتخوف شوي لانه الموج كان كثير عالي وقوي كثير عالي، بس وصلنا. عم نمشي بالجزيرة، صور لكم شوي الاجواء، مشيكم معي عشان تعيشوا الاجواء معي. هاي ماشيين هون، رايحين مع الزلمة، بصراحة ما بعرف وين رايحين، بس هي فواكه، شوية coconut، dragon fruit. Hello، hi، عليكم السلام. ليكم المناظر، مليان موتورات. طبعا البلد كله موتورات، الكل hello، الكل بيسوق موتورات. فما بعرف اذا رح نروح سيارة ولا رح نروح موتور. المكان شوي زحمة لأنه في منظر الكل بيجي بيشوفه، اللي هي الصخرة اللي على البحر. خليني فرجيكم الصخرة. تعالوا شوفوا البحر. ما شاء الله، سبحان الله، what is this؟ الرحلة عملت switch 180 درجة. تمام، أنا عاملة ال bungee jump زمان. إيه هون ليكم، أنا عاملة ال bungee jump زمان، اللي هو بيربطكم بحبل وبتنطوا من مرتفع. تمام، فزمان نطيت من 50 متر، كان عمري 14. بس ما بعرف ليش الجرأة عم بتخف، حكون صريحة معك. يعني كنت أجرأ قبل، هلا ايه ممكن اني عم خاف، يمكن غيث عم بيأثر علي، لأنه غيث بلش يخاف. بس هلا بعرف انك حطت، I know. حنط، كيف حخاف؟ بس المنظر كتير حلو بس مرعب. ف جينا على bungee jump، بس مو bungee jump، rope jump، يعني بيربطونا بحبل من هون. انا اخر مرة عملتها من رجلي فبتخوف اكثر، ونطة من طيارة كمان، فما بعرف ليه متوترة، بس انه بحس انه شعور طبيعي الانسان انه يتوتر. فخلينا نشوف، احتمال اني نط اليوم. خليني افرجيكم المكان. انتو جاهزين؟ خليني افرجيكم. 3 2 1. النطة حتكون من هون لهون. What? I don't know what I'm saying. No baby. شوفهم من هون عم ينطوا. حنط من هون، من هي الارما هي. شباب بس update يعني سريع، اني انا دفعت ووقعت. نعم سأفعلها، سأتحدى نفسي وسأفعلها. I'm shaking. صار دور سارة. بصراحة بطلة بطلة، أول وحدة رح تنط بيناتنا. بطلة. يلا breathe، بسم الله، and then say whatever you want and jump. انت بعد ثلاثة شو شعورك؟ بعد اثنين. I don't know. I'm jumping, I'm jumping. Yes. بس it's either انه انا بنط او هو بيدفشني، يعني هي واحدة من الاثنين. بيعمل لك سبارتا. You ready? Don't look down, don't look down. Okay? You look down. يلا. Jump forward babe، ما تنسي. الخوف مجرد كذبة. مدي ايدك، مدي ايدك. ايوه افرديهم، butterfly، فراشة، طير، عصفور. Go. والله كفو. يا الله شو بحب هاي المخلوقة، يا الله شو بحبها. Wow shit، والله بس ما طلعت ولا صوت. نطت silent mode. صفا. نط silent mode الاخت. اخ okay، ما حامحي story ولا رح ارجع اعيدها. رح احاول اخليكم تشوفوا. Okay، بعد بكاء ومليون لا اني ما بدي اعملها، عملتها. عملتها و ما عندي كلام يوصف. انا قلت ما رح امحي ال snap ولا رح اعيدها، ف yeah. You did it. I did it. Yes you did. رضيانة 100% أكون صريحة. لا لا لا، أنا رضيان مليون بالمية. أبو والله أنا رضيان إنه أنت كيف وصلتي لمرحلة إنه عن جد ما بدك، بس بعدين you did it. Yeah أنا وصلت مرحلة إنه خلص، إنه أنت ما بدك، بعدين فجأة تصيري تنطيها. Okay. كانوا عم بيقولوا لي إنه خلص تركها، مبين إنه ما بدها، خلص تركها. أنا حكيت شغلة، حكيت شغلة، قلت أنا ما بدي بس رح أندم، بعدين عملتها. فحلو إنه لسه في هذا الشعور إنه بعرف حالي رح أندم، وأنا بعرف إني أنا بحب هالأمور، بس موضوع انه انا عم بتغير وفي اشياء ابكي. ما تغيرتي والله ما تغيرتي. انه وقت كنت اصغر كنت اجرأ، فانا متضايقة من حالي انه 100% the younger you are the more reckless you are. لما تكبر الواحد بصير بني I'm ادم just بالغ. 24. بالغ عاقل عن جد. الا نحن يبقى عرض العقل. وين العقل في الموضوع؟ بس I did it. Okay, I feel much better now. هلا رايحين نعمل snorkeling، فرجعنا على المينا هي ورايحين نعمل شوية snorkeling. ممكن يكون شوي صعب انه نصور لانه حنكون تحت المي، بس رح احاول اصور لكم الاشياء اللي حنشوفها تحت المي لانه معنا GoPro، بس كمان بس نخلص لازم ننزل الصور. المهم ما اظن كثير نصور snorkeling ونتشمس شوي على القارب وهيك و yeah، بس اظن مفروض نروح على اسمه Crystal Beach، هنخبره ياخذنا عليه ونسبح مع ال mantas اللي هن ال شو اسم ال manta بالعربي؟ ال mantas شو اسمه بالعربي؟ هذا اللي له جناحات وديل. هذاك stingray. في نفسه هو ال manta، بيشبهه يعني، بيشبهه بيشبهه بس مش هو. okay هاي وصلنا على القارب. الله يرحم جدي. بسم الله. Perfect.